Hi guys, what are you guys doing? Painting. تصبغون؟ Okay، صبغتوا المطبخ؟ Yes. حلو، خلينا نشوفه. Good job. Up high. نقول لاصدقائنا، عجبكم لون المطبخ؟ عجبكم لون المطبخ؟ سيران، وانت تصبغين يا لون تحبين انتي؟ ال pink هذا تصبغين؟ وانت محمد ال green؟ Yes. سويتوا pink و green، هذا اللونين حلو؟ دي هسه نسال اصدقائنا، نقول لهم اللونين عجبكم؟ اعطونا تقييم من 10. اي، وهذا الصباغ الصغيروني هنا، انت صباغ صغيروني يسام، اعرفكم بيسام، صباغنا يسام الصغيروني. محمد، you do good job، شغلكم حلو، شغلكم كلش حلو. يعني هذا اختياركم لل pink وال green، ها؟ ال pink وال green اختياركم؟ إيه. شو تقول لاصدقائنا؟ قول اعطينا تقييمكم. أنا تقييمكم من 10. من 10. عجبكم صبغ المطبخ؟ عجبكم صبغ المطبخ؟ اعطونا رايكم. أعطونا رأيكم. ال green وال pink، شوف المطبخ شلون يطلع. وال pink، blue وال pink. ويسام ساعدكم؟ يسام ساعدكم؟ Yeah. Oh boy. I'm president. وبعدين ايش عندنا؟ ايش نصبغ بعد؟ نصبغ، نضل نصبغ. نصبغ قصعة الطعام. Okay. Okay، بس احنا شو نريد؟ راي من؟ راي اصدقائنا، شو يقولون؟ يلا نصبغه. انت تعتقد green؟ نشوف راي الاصدقاء، يا لون نصبغ صالة الطعام؟ انت تقولين blue، ومحمد green، blue، وانت تريدي green، بس خلينا ناخذ راي اصدقائنا، نشوف يا لون مثلا ها نصبغه حتى يوالم ويا لون المطبخ. ها، نشوف يا لون نصبغ صالة الطعام. انت محمد شو يعجبك؟ يا لون؟ وسيران يا لون تريدين؟ Blue. ونشوف اصدقائكم ايش راح يقولون، يا لون نريد نصبغه، يا لون. عندنا ميز الطعام silver، وعندنا بي black هنا، والمدخنه لونها هنا. نريد الوانكم بالتعليقات حتى نقدر نكمل صبغة صالة الطعام. ما ندري، يسام، يسام يا لون؟ خلينا نسال يسام. يسام، يا لون تريد؟ ها، يا لون تريد يسام؟ يسام شو يقول؟ يا لون؟ ها، تريد يا لون؟ اسال، اسال محمد، اسال، قول له يسام يا لون تريد؟ يا لون، يا لون؟ قال انا اريد غير ذني الالوان، يريد غير ذني الالوان. Purple؟ تقول انت purple؟ خلينا نشوف يا سام، يا سام يا لون تريد؟ يا لون تريد يا سام؟ عاجبه يا سام، جاي يضحك. ماشي، يلا خلينا نحكي هناك. Okay، احنا نريد رايكم بالصاله مال الطعام، ايش نصبغه؟ يا لون؟ ايش تقولون؟ ميز الطعام يجي رصاصي وال black، والمطبخ اخضر وال pink. شو تقولون؟ شنو رايكم؟ ايش نصبغ الحائط ويكون هذا يا لون، والباب يا لون، والجو يظل ابيض، والمعرض يا لون، والمدخنه يا لون؟ شنو رايكم؟ اصدقائنا. أصدقائنا. اعطونا رايكم يا لون نصبغ. رايكم يا لون نصبغ. يلا، شو تقولون انتم يا محمد؟ ايش يعجبك يا لون؟ إيه، لا تنسون المشاركة واعطونا رايكم من 10 على الصبغ، واعطونا اي from 10، من 10. وبعد شنو؟ واعطونا رايكم انه ايش نصبغ هذا الصالة الطعام، يا لون. Green، انت تقول green، هي شو تريد؟ Blue، pink، pink لو blue؟ خلينا نشوف اصدقائنا شنو رايهم، و don't forget like and share. Say bye friend. لا تنسون مشاركتنا بالقناة. Bye bye bye.